خليكم وين ماخذي؟ دقيقة عادل. عادل. دقيقة معود. عادل الله يخليك لا تروحوا دعوني عادل. اعطيتك فرصة عمرك بس انت ما عرفت تستغلها. سويت اللي ردته مني بس ما قدرت. ليش ما قدرت؟ لأن أنا مو مجرم مثلكم. وما خفت عقاب المجرمين اللي مثلنا؟ الله يخليك اقتلني بس عوف مرتي وجهالي ما لهم ذنب. إذا أنت هيك تخاف عليهم ليش ما سويت اللي طلبته من عندك يا عيوني أنت؟ وأنا شرحت لك كل الزين اللي راح يصير بيهم إذا متت. بس الظاهر أنت من النوع إذا ما تشوف بعينك ما راح تصدق. شو راح تسوي؟ عماد. لا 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 لك كلب حقير ادوني لك عندي عمري لك كلب. مع UTV تابع اللي تريده شوكت ما تريد ووين ما تريد. كل ما عليك هو الدخول على www.utviraq.net وتسجل بالموقع الإلكتروني وتستمتع بكل برامجنا شوكت ما تريد ووين ما تريد.